السؤال هو علاش انت صعيب مع راسك؟ لا لا بصح، لانه تلاقيت مع بزاف ديال الناس، سمحوا لي بجيت هكا، تلاقيت مع بزاف ديال الناس وبزاف الناس كيديروا عندنا حصص نفسية صعاب مع راسهم، كتلقاه مزير بينه وبين راسو، ما قادرش يدير غير شوية هكا وهكا، وكتلقاه ظريف مع راسو في انه، ولا ظريفة مع راسها فانه يصبح ناس، ياكل شوكولا، ياكل مايونيز، تاكوس، ياكل اللي بغا، يتعصب اللي بغا يتعصب. شنو هادشي؟ علاش ولينا عايشين في هذا الزمن؟ علاش؟ هو c'est vrai على انه كاين ناس راه تبارك الله كاينه quantité كبيرة اللي الناس مهليه في راسها، كتعرف شنو كدير. كاين واحد الفئة surtout حيت حنا دابا كنتلاقاو fréquente les gens، كيجيو عندنا الناس اللي ما كيعرفوش ياخذوا قرار في حياتهم، محتاجين المساعدة الى غير ذلك. بسم الله الحمد لله. ce qui fait المسالة متعلقه بشنو؟ المسالة متعلقه بانه خاصك vraiment تهلا في راسك وتكون صعيب مع راسك الوقيته اللي خاصك تكون صعيب فيها، وتكون ظريف مع راسك الوقيته اللي خاصك تكون ظريف فيها. راه ما تقوليش انسان محتاج l'anglais par exemple، انت في le centre BS ومعاك le coach بوزيدي، هادي une petite signature بحال ال signature اللي كتسيني في الشيك. donc ما تقوليش دابا انت حاليا كتشوف راسك عارف شي راسك محتاج l'anglais، هاد اللغة واقف عليها، هي اللي غتعطيك je sais pas واحد 2000 درهم زايدة في ال salaire، او لا غتلاقيك مع واحد الناس، او لا غتخليك على انه تزيد لقدام في حياتك من واحد الناحية، وكتهاون وكتخلي راسك غادي وما كتبغيش الخير لراسك. تخيل دابا عافاك، بغيت انا وياك غير نتمعنوا، ما بغيتيش الخير لراسك، عافاك بلاتي راه مزيان، راه ماشي، راه هادشي اللي كنديرو راه مزيان، راه ماشي خايب، حيت باش نوقفوا نشوفوا شنو هي الحوايج الخايبين اللي فيك راه حاجة زوينة، حيت ان شاء الله الرحمن الرحيم غتبدا تفكر وبشويه بشوية غتوجد التطبيق وغتبدل. حيت الاشكال هو واحد الانسان اللي ما بغى يدير حتى شي حاجة. واش انت كتشوف راسك غادي في l'obésité، بمعنى الكيلوات ديالك غاديين كيتزادوا في حاله تصاعدية وغادي كتغلاض، وعرفتي الحل ديالك هو ال sport، وما بغيتيش الخير لراسك. خليني من ديك المقولة المغربية وما بغاش الخير حتى لراسو وكيفاش غادي يبغيه للناس. لا، كنبغيو الخير للناس واخا بعض المرات راك، ولكن كنتهاونوا على ريوسنا. فين كاين الحل؟ فين كاين السؤال؟ شنو اللي غادي يخليني نوض؟ ما غتقوليش لا عرفتي ما لقيتش اللي يمشي معايا، نهار غتلقى اللي غادي يمشي معاك غادي يمشي معاك ومن بعد غتحبس، حيت خاصك راسك انت وراسك. imagine عافاك، سير معايا غير على قد عقلي، d'accord؟ نمشيو حنا غير دقه دقه. اسيدي مكتب ليك تعيش 80 سنة، واش هذا الجسم اللي عندك دابا هو اللي غادي يكون عندك فاش غتكون عندك 75 سنة؟ سؤال، واش الجسم دابا اللي عندك هو اللي غادي يكون عندك من دابا 75 سنة؟ عرفنا مع الاسف لا. وكيفاش غدير تحافظ على الطاقة اللي غتكون عندك؟ ما عارفينش. وشكون اللي قال انه كاينه estimation ديال ما بين 5 سنين حتى ل 10 سنين غتكون معذب ومعذب معاك الناس؟ شكون هما؟ الله اعلم. ممكن العائلة، شكون بقى فيهم عايش الى غير ذلك. واش الله مكتب لك يكون معاك شي حد؟ وعلاش؟ كاين واحد المثل تيقول انما رجل الدنيا من لا يعول على رجل، وانا كنخليها انسان باش المراة ما تقلبش تعول على شي حد. وكذلك انه وصلنا لها الرسول صلى الله عليه وسلم تيقول لك لا تربوا اولادكم بزمن غير زمنكم. ما يمكنش الزمن اللي حنا فيه دابا ما غنربوش عليه ولاد اللي داكشي اللي باش رباونا والدينا غنربيو عليه ولادنا. دابا كاين الزمن ديال الانترنت، ديال الاونلاين، ديال بزاف ديال الحوايج. شوف دابا انا كيفاش قدرت نوصل لكم rapidement بواحد الطريقة اللي هي سهلة. هذه كتسمى la magie ديال الانترنت، هذه سميتها السحر ديال الانترنت. واخا وإلا قلت لك باللي l'anglais اللي جبنا قبيلة كانت غتخليك على انه تجلس في واحد الاجتماع 100% ب l'anglais وانت كاين، انا انت اولا انت كاين معاهم في هذاك الاجتماع اللي كان غادي يوصلك لانه دير واحد ال projet. هاد ال projet اللي غادي يخليك ان شاء الله دير الفيلا ديالك، la voiture اللي كتمنى، une vie اللي كتمناها، le voyage اللي بغيتي، حيت الخدمة كتقاد كلشي، ولكن ال skills هما اللي غادي يعطيوك. skills الشباب، شنو هما skills؟ المهارات. فاش كتبقى انسان متفرج في هذه الحياه، الحياة غتفرج فيك صافي. ما معنى انسان متفرج؟ هو واحد الانسان اللي كيبدا يدوز في الفيديو وكيبقى يهضر على الناس، وهو كيولف واحد الحياة اللي كيبدا ساهل الاعانة والروتين عنده. je sais pas، الا ما كانتش خدمة تيقلب على خدمة، وديك الخدمة تيقلب على انها تبقى stable، ولا stabilité ما عمرو غادي يلقاها، حيت الحياة دايرة بحال هكا. هنا لتحت كاينين المشاكل والفوق كاينه الراحة. donc فاش يوصل للمشكل تيقلب على حل، تيعاود يرجع غير للبلاصه اللي هو فيها، ما عمرو غادي يقدر يطلع باش انه ي avancer في حياته، يقلب على خدمة ما حسن او يزيد ال salaire ديالو الى غير. امتى غادي يطلع؟ فاش غادي يخدم، فاش غادي يخدم شتي l'anglais كتاثر، فاش غادي يخدم ال skills ديالو اللي هما المهارات اللي كنخدموا دابا حنا مع الشباب في ال centre. عندنا الثقة في النفس ديالك، كيفاش غتحكم في الاعصاب ديالك، كيفاش غتعامل، كيفاش غتهضر، كيفاش تستعمل الوقت ديالك لصالحك، شنو تبدل في حياتك، كيفاش غتطلب الزيادة في ال salaire، كيفاش غدوز واحد l'entretien. كاع هادشي غادي يعاونك وغيبدل لك الشخصية ديالك. غادي نهزو انسان وغنحطو انسان، والله ما نكذب عليكم الا غنهزو انسان وغنحطو انسان. باش؟ ب l'investissement. لا عرفتي القيمة ديال l'investissement الشباب، وتنتحداك تجيب لي اللي غادي يقول العكس ديال هاد الهضرة اللي هو الاستثمار. استثمار، واحسن استثمار غادي ديرو هو في راسك انت، هو كلشي. انت اللي غتجيب الفلوس، انت اللي غتحل المشاكل، انت اللي غديبلاصا، انت اللي غتعرف كيفاش تعيش، انت اللي غتعرف الوقيته اللي غتكون فيها مسافر، الوقيته اللي ما غتكونش فيها مسافر، الوقيته اللي غتكون فيها مرتاح ما غتكونش فيها مرتاح، الوقيته اللي غادي تمشي تاخذ فيها عطله، الوقيته اللي ما تاخذش فيها عطله. انت هو كلشي، انت هو المصدر وانتي. اما الا ما استثمرتيش في راسك، تخيل معايا كاين انسان اللي كيبقى مكلخ حياته كاملة. والاشكال في هادشي كامل هو فاش كتكبر، surtout الناس اللي كيديروا وليدات مع الاسف تيورثوا معاهم هذاك الشيء، تيورثوا معاهم الكلاخ، تيورثوا معاهم je sais pas بزاف د الحوايج انا ما بغيتش نقولهم. ce qui fait القرار ديالك فين بغيتيه يكون، والشخصية ديالك كي بغيتيها تكون. واش بغيت تكون من النوع ديال الناس اللي كيدوزو التطبيق، ومن النوع ديال الناس اللي كيتقاتلوا باش يوصلوا لواحد الحاجة، ولكن باش يتقاتل خصو يدوز التطبيق على الاقل. donc باش نوضح لك، راه ما يمكنش انت بغيتي تمشي par exemple، انت كاين في كازا وبغيت تمشي لطنجه، وتيقولوا لك لا راه ضروري غادي تاخذ TGV من الرباط، وانت ما بغيتيش تمشي للرباط وشاد العكس. donc في نظرك هاد العكس مع من شادو؟ معاهم هما خصهم يلقاو حل يديروا TGV من كازا لطنجه. العكس شادو غير مع راسك، راه غير انت وراسك، ولا انت وراسك مدام. كيف امتى غادي تحل المشكلة؟ الوقيته فين غتكون l'acceptation. وهنا كنهضروا على الناس اللي عندهم مشاكل في حياتهم او لا عقد نفسية ولا عقد جسمانيه ولا مهما كانت المسالة، وكنكونوا في la phase d'acceptation، بمعنى انك تقبل، tu acceptes. كتقبل. الا تقبلتي بعض المشاكل، بعض المرات اللي ما تيكونش عندنا حلول، والاكثريه كتكون مع الوالدين، بعض المرات الاب ولا الام ما يمكن لهمش يتبدلوا على قبلك. donc انت تولي تعيش وكتولي تقلب على واحد الطريقة باش تقدر تعيش معاهم. كيف كتقلب على حلول، كتقلب على طريقه ديال الحياة، كتقلب على شي حويجات زوينين باش تبدل وباش ت avancer، ولكن خاصك قبل ت accepter. وانتم عارفين كاين واحد الانسان اللي كتعرفوه اللي شاد العكس وما تيقبلش والديه، ما بغاش يقبلهم، شاد العكس، ما تيتقبلش. هنا ولا جلس مع صاحبه ولا صديقه ديالو قال لي عرفتي غير باه ولا مو يدور مع الدورة، عرفتي ما كنتقبلش. اش كيدير؟ راه ما يمكنش، حيت le développement، التطور راه كاين بيديك، OK، ولكن باش تطور من شكون؟ pardon، من راسك بس. ما نطلبش منك سر، ماشي انت خاصك تطور راسك وكتقلب انك تطور الاخرين وتحل المشاكل ديال الاخرين. لا اسيدي، نخدم على راسي. نطلب منك شنو؟ الانانية. بغيتك تكون اناني وتخدم على راسك وتشوف راسك شنو خصو وت avancer في هاد الدنيا وتشوف شنو خاصك وتقلب وتعلم وتقرا. عندك ال français سير développer منه، عندك l'anglais سير développer منه، ما عندكش سير تقرا، ما قاريش سير تقرا. تبقى في هاد الحياة غادي. لا، والا اليوم ال message اللي بغيت نوصل هو هذا، هو الا قدرتي دوز للتطبيق دوز، ولا ما قدرتيش شوف شي حد اللي يعاونك باش دوز للتطبيق، ولكن باش ما دير والو كاع هادي خايبة. D'accord؟ Donc voilà، كان معكم ال coach بوزيدي، الله يسر الامور، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واحد الكلمة ديال الله يرحم الوالدين في les commentaires، نعرفوا بعدا شكون اللي معانا وشكون اللي ما معناش. يلا الله يعاونكم.